الصوم مدرسة الأخلاق. Utumu ni madrasa ya ujambi ya some, ndio yapundishie zetwabia za Kiislamu, ndio alekeze zetwabia zahe yakani tabia za likiana na Uislamu. Wa madrasati taa ni madrasa ya ujambi ya some ili yajute Mungu subhanahu wa ta'ala. Wa madrasati takrimi rabbil alamin ni madrasa ya ujambi ya some ili yatukuze Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, kama annaha furidat alaina, ama dhelikao Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala alifaradhisha ichumu ya Ramadhan, na hii lazima haina mwanadamu ikao aamini Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, na hii lazima yatekeleze yafunge chumu ya Ramadhan haonesa yana mahaba yahe na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. فإنه كان واجبة على الأمم السابقة بلات ويل كفرض هرمزة زبيرة زجبية. الصوم أيها المسلمون لا هي تشوم ونام وتسلام بقول شيء وحرم قوم إبراهيم عليه السلام لعلهم يتقون، وهذا هو وجوريا يجب سبحانه وتعالى. وضرب على قول عيسى يتوم بفرضه ويقول يا عيسى لعلهم يتقون، وإذا وجوري النجم سبحانه وتعالى كما كتب على الذين من قبلكم نجم سبحانه وتعالى ولسبقنا تنفرضشان يتم رمضان على ذلك أو تفرضيشا زقوم زبيرا لعلكم تتقون، وإذا نجم ومجم محمد ومن جوري النجم سبحانه وتعالى. والتقوى أما هريا النزل سبحانه وتعالى ألم الإسلام يتعوي دائما حين وقت جديد شوهين وندم الإسلام حين وقت يليش النزل سبحانه وتعالى يمضيها الظل هريا النزل سبحانه وتعالى جديد شوهين يقال حين نويكا أمريش وندم يزفايا يجب أن زوج لزن ويكا حاسهران شمالدام وكسلام. والرضا بالقليل يزعم لدم يريد لهاي بابتك وكذب سبحانه وتعالى حمد زكية. والاستعداد اليوم الرحيل يكجب بفار سفارا وهدى آخرة إذا له يميز سبحانه وتعالى يسعى ولدم يكجب وصالي يكجب ويجم يكجب وقرأتم يكجب كارتم رمضان ده يكجب بفار سفارا يهدى يأتي لها المدهو يميز سبحانه وتعالى.